هنا مجموعة أسئلة حلوة برضو في الإملي examination أو Egyptian Medical Licensing Exam. بيقول إن catabolic surgical patients which of the following changes in body composition do not occur. يعني كل ده صح ما عدا حاجة واحدة في الكاتابوليك سيرجيكال بيشنتس. فهو حاطط مجموعة أشياء ولكن الإجابة اللي واضحة فيهم من البداية يعني اللين بودي ماس انكريزز دي غلط طبعا، لأن كاتابوليزم يعني أما تساوي إن اللين بودي ماس بتقل مش بتزيد. هو بيقول بتزيد، المصل ماس هتزيد ازاي في الكاتابوليزم ده؟ بالعكس بتقل. فمن البداية السؤال معروف ما بين الانابوليزم والكاتابوليزم، وازاي اقارن ما بينهم بالبودي ماس. اللين بودي ماس في الكاتابوليك ستيت تقل. دي بي سي طب يعني. هو كاتبها تزيد وهو عاوز الاجابه الغلط، فعشان كده اخترناها. Child 3 months old presents with decreased feeding tolerance and on examination you found a harsh pansystolic murmur over the left parasternal area. معروف الأطفال اللي عندهم congenital heart disease وعندهم مشكلة في التنفس والكذا وضيق في القلب، مشاكل بتخليه مش قادر يستحمل ان هو يفيد بروبرلي، فعندهم مشكله في التوليرانس للفيدنج. ولكن في الاكزامينيشن هو اللي نطقت بقى هارش بان سيستوليك ميرمر اوفر ليفت باراسترنال بوردر. دي تيبيكال لما يقول لي هارش ميرمر بان سيستوليك، خلاص دي حاله في اس دي. فين هي؟ اهي الفي اس دي. فهنا هو الحاله دي تيبيكال مع هارش سيستوليك ميرمر. ده تيبيكال بتبقى مع الفي اس دي نتيجة سريان الدم من الليفت للرايت. الشيء الانترستنج يوم ما يحصل رايت فنتريكولار فيلير، تخيلوها انتوا مع الاوفرلود هنا يحصل فيلير، البريشر هنا بيعلى في الرايت فنتريكل، يوم يقلل الفلو. ما هو الفلو جاي من ان هاي بريشر رايح للو بريشر. يوم ما يحصل رايت فيلير يعلى البريشر جوه الرايت فنتريكل، يقل فلو، تقوم تقل الميرمر مش تزيد. فهو دي من المعلومات اللي هو كان في الكتب الكارديولوجي التقيله تذكرها، ان هو يوم ما تقل الميرمر في العيانين دول ممكن يكون داخل في رايت فيلير. ولكن هي الفكره الهارش بان سيستوليك ميرمر اوفر ليفت ستيرنال بوردر دي التيبيكال بتاعه الفي اس دي، ولذا اجابه الحاله هنا هو كانت وبدون مناقشه في اس دي في طفل لسه 3 months old. Which of the following statements regarding pre-operative investigations is false؟ عاوز واحدة من دول false. حاطط مجموعة أشياء ولكن هنا في إجابة فيهم إن هو كلمة chest x-ray is routinely requested in all patients over 60 years old. الكلام ده مش مظبوط. اللي فوق 60 years old اللي هو اول واحده chest x-ray is routinely requested in all patients over 60 years old ده غلط. هو عاوز الاجابه الغلط فاحنا اخترنا دي لان هي اول اجابه وواضحه. هنا فوق سن ال 60 بنقيس البلاد بريشر روتينلي، كولوريكتال كانسر سكريننج بيتعمل، prostate cancer screening for women a breast exam and mammograph, a pelvic exam, pap smear, human papilloma virus test ممكن يتعمل، الايز نعمل لها تشيك وهيرنج تيست. كل ده فوق سن ال 60 لازم تحفظوهم، حاجات تتعمل. نقيس البلاد بريشر، نعمل كولوريكتال كانسر سكريننج، بروستات كانسر سكريننج، الومن نعمل لها حاجاتها الايز والهيرنج تيست. ولكن الشيست اكس راي لم يثبت الحقيقه ان هي ليها اي بينفيت معينه ان احنا نعملها روتينلي. ما ادركتش حالات الكانسر مثلا ايرلي ولا كده كانسر لانج، ما كانش ليها قيمه الى الان واضحه، فليست ضمن الروتين ان انا اعمل لكل واحد فوق سن ال 60 اكس راي. لكن الحاجات الثانيه الميجرمنت للبلاد بريشر، تشيك الكانسرز كولوريكتال وبروستات، الومن نعمل لها الحاجات بتاعتهم، الايز والاي والاير، كل دي تشيك روتينلي فوق سن ال 60 في الالدرلي، لكن مش الاكس راي، مش الشست اكس راي يعني. 54 years old man admitted to the emergency department with left hemiplegia. His symptoms started around 5 hours ago and he has had no headache, visual disturbance or loss of consciousness. يعني شكلها كده مش cerebral hemorrhage، دي شكلها ischemic stroke. السيريبرال هيموريج بنلاقي هيدك جامد جدا وفيجوال ديستربنس من انكريز انتراكرينيال بريشر والبابيليديما ولوس اوف كونشسنس يحصل معاها، لكن دي ما كانش معاها فاحتمال مش هيموراجيك، في الاغلب دي اسكيميك. On examination dense left hemiplegia is noted
والبلاد بريشر كان 120 على 78، يعني مفيش ايه هايبرتنشن. الجلاسكوكوما سكور كان 15 and the pupils are equal and reactive to light، يعني دي ما هياش هيموراجيك ستروك، يعني pupils equal، كل حاجه ماشيه ايه تمام. ها دي شكلها كده ischemic stroke. An urgent CT scan is performed shortly after his arrival. This demonstrates no abnormality كمان. What is the most، لو في هيموريج كان هيبان على طول غالبا، يعني عشان نبقى في الصوره في الاغلب هيبان. What is the most appropriate initial management؟ أنا هنا بتعامل مع حالة ستروك تقليدية، ischemic stroke، مفيش increase intracranial tension، مفيش فقدان للوعي، مفيش بابيليديما، مفيش هيدك جامد، بلاد بريشر مش عالي، ما هياش هيموراجيك ستروك يعني ischemic. أكتر حاجة أفكر فيها في الأول عشان يعني أأمن حاجة إن أنا أديله إيه أنتي بليتلت كده لطيف زي الأسبرين، لو دوز أسبرين. بقى الحاجات التانية الوارفرين دي بقى بيبقى فيه قلق شويه ان يحصل بليدنج داخل الانفاركتد اريا. الديكساميثازون مش يقينا ان هو هيفيد في الحالات دي، بل بالعكس ممكن يخليها سوفت المنطقه، ويعني له سايد افكتس بتحصل. ومفيش مظاهر انكريز انتراكرينيال بريشر حتى عشان افكر اديهولها. فالاسبرين لو دوز اسبرين كانتي بليتلت هو احلى حاجه هنا في الحالات دي، عشان بس ايه امنع further تجلطات انها تكمل. reduces الاسبرين ده الاثيروسكليروتيك ستروك morbidity ومورتاليتي and is typically given at initial dose 325 معروفه ملي جرام في اول 48 ساعه من الستروك. the dose may be reduced ل 81 ملي جرام في البوست اكيوت ستروك بيريود. يعني وجدوه انه statistically يقلل الموربيديتي والمورتاليتي لما نبدا ندي لو دوز اسبرين في اول 48 ساعه من الستروكس. ولذا هنا وقع الاختيار حاله ستريت فورورد، غالبا اسكيميك ستروك، ندي لو دوز اسبرين. سؤال اخر هنا بيقول as regards of luteinizing hormone the following are true except. كل دول صح ما عدا واحده. فالحقيقه لما نشوف الاجابات دي وندققها نلاقي ان هو مختار ايه، او هو يعني قايل it's release stimulated by thyrotropin releasing hormone. الكلام ده طبعا غلط. التي اس اتش او الريليسنج هرمون او ده ملوش اي علاقه من قريب او بعيد بموضوع الليوتينايزنج هرمون نفسه، انه يستيميليت الريليس. لكن تعالوا نشوف هنا ال اتش سيرج coincides with second peak of FSH second peak of S just before ovulation. مظبوط الكلام ده. LH is the stimulus for ovulation. مظبوط الكلام ده. هو معلش حاططهم جنب بعض المفروض يتفصلوا. It stimulates the senses of testosterone في الرجاله في الميل. ممكن it is a water soluble glycoprotein. تمام. الحاجه اللي هي الغلط اليقينيه هو بيقول ايه regards luteinizing كله ترو ما عدا اللي اكيد غلط انه اتس ريليس ستيميوليتد بالثايروتروبين ريليسنج هرمون. ده بيطلع الايه التي اس اتش ومن ثم الثايروكسين. لكن الاف اس اللوتينايزنج هرمون مش افكتد بي. ال اتش ريليس ستيميوليتد بايه طيب؟ باي جونادوتروفين ريليسنج هرمون، مش بالثايروتروبين ريليسنج هرمون and inhibited by estrogen and females والتستوستيرون في الميلز. عشان كده لو في واحد عندها اوفيريان فيلير تلاقي ال اتش يبدا يعلى. برضه في الرجاله برضه تستيكولار فيلير تلاقي مفيش نيجاتيف باك ممكن يعلى. لكن الحاجه اللي تهمني هنا ان الاتش ريليز ده مش ستيميوليتد بالثايروتروفين ريليسنج هرمون، ده ستيميوليتد بالجونادوتروفين، ودي نعرفها من من قبل الفسيولوجي والبايوكيمستري حتى من قبل النساء والبطنه كمان. ستيميوليتد بالجونادوتروفين ريليسنج هرمون. ولذا فاجابه السؤال ده اللي هو بيقول كله ترو على ال اتش ما عدا واحده، ما عدا مين؟ ما عدا ان هو الريليس بتاعه ستيميوليتد بالثايروتروفين ريليسنج هرمون. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.